خويا ناصر الزفزافي، عظم الله أجركم. الله يرحم الأب ديالك أحمد الزفزافي. أحمد الزفزافي مشى عند الله، مشى إلى دار الحق، مشى إلى دار الحق، وتما غادي يجازيه الله، وحتى نتوما غادي يجازيكم الله. أحمد الزفزافي مسكين اللي مشى وما مرتاحش على ولدو، وما مرتاحش على المصير ديال الابن ديالو. أحمد الزفزافي أخوتي المغاربة اللي أنا شخصيا كنت كنحترمو بزاف، لأنه مسكين كان إنسان مثقف، إنسان واعي، ما كانش خواف، والله العظيم ما كانش خواف هذاك السيد، ما كانش مدلول، كان دائما كيقول الحق. لأنه خوتي المغاربة كل كان شي أب خور في بلاصة أحمد الزفزافي كان غادي يقول لولدو سكت سكت، ديها في سوق راسك، اش بغيتي المخزن، اش بغيتي الحقوق، اش بغيتي المخزن، اش بغيتي الريف، ديها في سوق راسك، سير قرا قرايتك. أحمد الزفزافي لا، حيت كان حر، كان مناضل، وكان إنسان واعي ومثقف، كان كيدعم الابن ديالو قبل اعتقاله وبعد اعتقاله، كان دائما كيدعم هاد المعتقلين، وكان دائما كيدعم حركة الريف، وكان دائما كيناضل وكيكافح من أجل حقوق الريفيين. خوتي المغاربة، هذا هو أحمد الزفزافي. اليوم المغرب فقد رجل من رجاله، واخا الدولة ديالنا والمؤسسات ديالنا والحكام ديالنا ما اعترفوش بهذا الرجل هذا، لكن كنتمنى أن الشعب المغربي يعترف بهذا الرجل هذا ويعرفوا شكون هو هذا الرجل هذا. الغريب في الأمر أخوتي المغاربة أنه ناصر الزفزافي وجميع الدراري اللي شاركوا في حركة الريف كانوا كيطالبوا بالمستشفى لعلاج السرطان، واليوم بعد مرور تقريبا شي 8 سنين المرحوم أحمد الزفزافي مات بالسرطان. وأنا خوتي المغاربة كنتمنى أن هاد المخزن ولا هاد الحكام والمسؤولين أنهم تكون فيهم شوية ديال الإنسانية، ويشوفوا هاد الدوسي هذا ويطلقوا سراح هاد الشباب هادو اللي ضاعت أحلامهم وضاعت الحياة ديالهم بسبب أشياء تافهة. راه حشومة صاحبي تعتقل واحد وتحكم عليه ب20 عام ديال الحبس حيت كيطالب بالمستشفى، راه حشومة وعيب وعار. صلحوا هاد الخطأ اللي درتو، طلقوا سراح هاد الشباب، طلقوا سراح المعتقلين ديال الريف، طلقوا سراح محمد زيان، طلقوا السراح ديال جميع المعتقلين السياسيين في المغرب. راه بغيتو تطوروا، بغيتو تقدموا، بغيتو تنظموا تظاهرات عالمية، ايوا خص تكون عندكم حريات، خص ما يبقاوش في السجون ديالكم معتقلين سياسيين، خصكم تعطيو ال espace لعباد الله فاش يهضروا. وانتم خوتي المغاربة راه هاد الناس هادو، هاد المعتقلين ديال حراك الريف وهاد جميع المعتقلين السياسيين في المغرب راه ما انفصالين ما توزا بلا ما يضحكوا عليكم. هادو راه خوتنا المغاربة كيدافعوا على الحقوق ديالنا ديال الشعب المغربي، وكيهضروا بالصوت ديال الشعب المغربي، وهادو اعتقلوهم وكيحكموا عليهم بالسنوات ديال السجن. هادو راه ما انفصاليين ما توزا. الحرية للمعتقلين ديال حراك الريف، الحرية لجميع المعتقلين السياسيين في المغرب. السلام عليكم.